كنهدي لكم هذا الصباح والدعوات، الله يسهل عليكم يا احلى متابعين ومتابعات ديالي وين ما كتابعوني من قلب الحرم. مشينا صلينا انا ولوسي، صلينا الفجر في الحرم، ما كناش عوالين والله، جات غير صدفة سبحان الله. ديما الحاجة اللي كتكون صدفة كتكون زويونه. كنا دايرين programme يوم الاحد، الساعة ما كتبش، وسبحان الله مشينا الخميس بالليل حتى صباحين الجمعة، وترحمنا على المرحومة وعلى بات انا وعلى المرحوم كل شيء، وصلينا دوزنا واحد النهار هنا من قلب المسجد الحرام. كنهدي لكم انا ولوسي هاد الصباح الزوين، عندي واحد الراحة النفسية، كان قلبي عامر اقسم بالله العظيم، ودعيت معاكم يا المتابعين ديالي، كان قلبي عامر عامر واحد الدرجة ما كتصورش. مشينا ومثل الانسان كتمشي عرفتي كتدخلي هنا كتدخلي بواحد الضعف، كتخرجي بواحد القوة واحد الراحة النفسية سبحان الله. يا ربي لا تحرم اي مسلم من هذا المكان المقدس، والله العظيم واحد الراحة وعامره زحمة وعلى طول السنة. شوفوا سبحان الله انا بدا كيطلع الصباح وصورت لكم البرج وهذا، كنحاول زعما ما نشدش الناس وهذا، وهادشي اللي كاين. وعرفتي واحد الصباح دوزت زوين، عرفتي جيت فرحانة فرحانة، الله يديمها فرحه يا ربي. يلا وهنا داك الماكلة الحميمات، انا من عشاق الحيوانات، كنحماق على الحمام ولا البساس. انا كنصور وانا راني غطيت حدايا الشرطة احتراما، طلعوا شوية هذا جاي كطيرها. كاين صورات تير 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 الفيديو، كنحاول الاكل وهذا، فرحانة فرحانة وصافي. خليتو هنا. الماكلة ديالهم خمونانا ربي الناس كيعطيوهم. معكم الفطور ديالي خفيف ظريف ان شاء الله على حقه وطريقه، كذلك الشاي المغربي بالاعشاب، يا سلام ضروري خاتمتنا شاي مغربي. وعارفين حيت الكسكسو ضروري غادي ندير الكسكسو في الغداء، ما خاصنيش نكثرو في الفطور، الفطور خاصو يكون خفيف ظريف. كيف ما كتشوفوا جبت معايا خضيره، شوية الخضيره شوية داكشي ناقصني، حركات بركات ضروري. عرفتوا نهاية الشهر كيبقى كيتقادى لكل شيء. هادشي اللي كاين. دابا نصور لكم ان شاء الله شنو خديت معايا، بقاو معايا ان شاء الله. فاصل ونواصل. ما شاء الله تبارك الرحمن، الكسريه ديال الكسكسو ديالي وجدات، داكشي اللي قسم الله درتو. وهذا حتى هو نعطيه اللوسه ديالي مع البلول، هذه الكسكسو ديالنا. غادي نمشيو نعزيو دابا. صافي لبست هاد المخور كيف ما كتشوفوا، وهزيت هاد الصاك اميراتي فراشاتي، هزيت هاد الصاك وهزيت لبست معاه هاد الصابو ديالي لبستو حتى هو. من مورا العزو مشينا ضروري مشينا للقهوة، حنا كنموتوا على شي حاجة سميتها القهوة. خدينا كابيتشينو وهذا، كندير لكم هاد القليب وهاد الكابيتشينو احلى متابعين متابعاتي. صافي غيرنا شوية الجو، زحمة زحمة مع ال week-end، دوزنا هاد النهار عرفتي زوين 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 زوين، عرفتي عامة مشارجه. قلت ضروري نصور المتابعين ديالي المتابعات ديالي بقاو معايا. ايوا رجعت للدار، ما نقولش لكم غنشارك معكم شنو شريت. المشتريات خفاف ظراف، تاع الصلاة داكشي باقا هذه ديال الصلاة الله يتقبل. خديت هاد الكيسان كيف ما كتشوفوا، انا بغيت هاد الكيسان، ما عنديش هاد الشفافين، عندي ديال الشاي ولكن هادو بغيتهم من الشاي ديال الاعشاب. كيف ما كتشوفوا 1 2 3 4 5 1 دايخه انا، 5 شفتوا شفافين ديال الاعشاب. خديت هاد الزينة ديالكم، وخديت هادو كنبغيهم، خديت هادو كنبغيهم في الخدمة، كتجيني شي commande داكشي كتجيني ديال الرابعة، خديت ديال الرابعة الحلوة رابعه او مملحات حتى هما كنفرجهم في البلاطو. نكمل ليكم قلت والو ندير فيديو نشارك معكم. وخديت هاد السليله من بعد غنقول لكم اش غندير فيها. كذلك خديت هادو حتى هما، هاد القراعي حتى هما. الفيديو في الليل. وخديت كذلك هادو كنبغيهم بالزيوت وهذا. الناس على حسب كل واحد والقدر ديالو وداكشي، ما تديوش غير ديال الروينه. وكذلك خديت هادو وتا هما الشاشات. شنو بغيتو؟ هادو تا هما ديال نص كيلو ديال كيلو، هادو الكرطونه ديال الحلوة، وهاد les plateaux تا هما. كذلك هادو تا هما ديال الحالة بلاطوات. كنبغي نستف الناس حلاوي وداكشي ديالهم اللي بغى شي commande، هانتوما les commandes الخدمة ديالي. كنت وانا ندير فيديو خايانه، شوفوا العيا وحق الله من الصباح، ما نكذبش لكم عيانه. وخديت هذا ديال الفشار ديال الكدية، هادو كيسان. مشيت لهاد المزايا، مزايا دبي، مرة عروضات بزاف على طول السنه. كذلك هاد العلب عجبوني مربعين cute، انا باغاهم دابا نقول لكم ماشي مشكل، بغيتهم البخور خديتهم. صافي شنو اخر؟ خديت هاد الفشار حتى هما، هاد الفشار حتى هو فشار القليه زوينة هادي كتكون فيها صبعي. عرفتي شنو؟ حليت داك الكرتونه وماضيه ضرباتني جرحاتني في يديات. شفتوا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. شفتوا خليت لكم هادو زوينة كتبغيها كتعمري فيها في الليل وهذا، تفرجي في شي مسلسل. القليه كنعجبني انا، هادشي اللي كاين. وخديت واحد الطويبلات كانوا حمقوني، كنت باغا انا déjà عندي ثلاثة، وقلت ضروري نزيد شي ثلاثة اخرين. وهذا ملي كيجيو عندك الضياف وهذا في الصاله خاص ضروري طوابل. نوريه لكم. خديت هادي، عطوني الراي ديالكم. شوية قريبه ما قريباش بزاف، شوية الطوابل الاخرين. هادي الكبيرة، وهادو ما لقيتهمش في ال doré، كنت باغيتهم في ال doré، c'est dommage ما لقيتهمش. هانتوما ما ديوش على الروينه اللي كاينه اللور باش تبان التلفازه. وهذه الوسط كيف ما كتشوفوا. وهذه الصغيرة اخر شي عنقود ثلاثة هما دايرين عليهم عرض. كنت داك الثلاثة الكبار كنت خديتهم ب 130 ريال، وهادو دابا خديتهم ب 100 ريال، 99 ريال. هادشي اللي كاين. المتابعين ديالي الاوفياء ما سخيتش بكم، هنا فين انتهى الفيديو ديالي، ونتمنى الى عجبكم ديال هذا النهار كامل. اختكم صافي تحت حابة الناس والله. خليو ليا commentaire زوين بحالكم، واحد j'aime، وبارطاجوا القناة ديالي مع الاصدقاء ديالكم. ان شاء الله نكون مع السلامة، ان شاء الله انتظروا فيديو جديد ديال احلى متابعين ومتابعات. ما تبخلوش على اختكم واحد j'aime والتعليقات، بارطاجوا مع الاصدقاء ديالكم. كانت معكم اختكم، قناة البساطة والجديد مع كوثر. مع السلامة.